تاي تاي، فيدي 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 فيدي، تاي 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 تاي. والله هالحمامات كان طقت روحي أنا. شو بدي أعمل الواحد؟ طير. لا خلي. الحمد لله اجى مين نتسلى فيه. تعال اطلع، تعال انا هون على الاسطوع جنب الحمامات. تعال تعال عدلني اياك. لك اي وين يا ابو حاتم؟ اي وين ما عم نشوفك؟ ان شاء الله تسلم لي هالقعده، شو اخبارك؟ لك اهلين بروحي، اهلين بقلبي، تعال تفضل يا ميت اهلا وسهلا، صار له زمان القمر بابان. يا درسون ما عم تطلع على اخوك ابو حاتم، تعال اطلع اقعد. حط لك سطل هنيك اقعد اقعد هيك مقابيلي خليني اشوفك. يلا ليك ما جبت الاسرار. الله حيو ابو حاتم. والله اهلا وسهلا، زارتني البركة. حبيب القلب. عرفت انا انت ما تجي عندي غير اما مهموم يا ما صار معك شيء قصة. عرفت اكيد ما بتلجأ لي انت، اصلا ما تجي لعندي محبة، تجي عندي عشان تستشيرني بكم قصة. بعرفك انت بتعمل شيء غشيم بلايي. شو بك؟ هات لشوف، احكي لي شو صاير معك. ايه يا ابو حاتم، خليها لله، خليها لله، الله وكيلك ماني طايق حالي، ما اعرف وين وينك، وين انا رايح، ولا شو عم يصير معي اساسا. والله باين انت شغلتك كبيرة معناتها. لك خير شو صار معك؟ احكي لي لشوف. والله بغشتني هيك. هات لشوف، احكي لي اخوك ابو حاتم، انت احكي لي فضفض. والله مرتي مجننتني يا ابو حاتم، ما عم تسمع الكلمة وصار عم تخانق وياها وعم يعلى صوتي بالبيت صار كثير وعم تنرفزني كثير. يلعن اخت النسوان يا زلمة، وفصول النسوان وهم النسوان. يا زلمة خوفتني والله، فكرت بدك صاير لهم شيء. نسوان؟ لكن نسوان هم خلقتي يا زلمة، نسوان. لك هدول النسوان جنس عاطل، صار اخوك ابو حاتم وما حدا بيعرف يتعامل معهم غيري انا. ليكني قدامك، انت بتعرف كثير منيح شو ابو حاتم، لما ما بتعرفني انا شو ما بتجي لعندي. هدول النسوان انا بمشي على الصبيات. لك صحيح كلامك ابو حاتم، بس الله وكيلك النكديه يا ابو حاتم، الارض ما بتتحملها يا رجل. لك قسما بالله صار عم تنكد نكد، لك وصايره وينك؟ لك معتة وانا صاير ما عم طيق شوفها يا رجل، قسما بالله وينك؟ لك عم ترفع لي ضغطي. هذاك اليوم يعني عصبت كثير، يعني ما كنت رح مد ايدي، وانا من النوع اللي ما بضرب يا ابو حاتم. نكديه يا اخي، والله نكديه. يا اخي معك حق، قسما بالله النكديه الارض ما بتحملها. اسالني انا، الله وكيلك اختك ام حاتم جننتني، في عندها فصول النكد هاد. اسمع لك، هدول النسوان خصوصي هدول، هي النوعية. تعلم هيك، اسمع منيح كيف بدك تتعامل معهم. هدول عمي احمد ما بيمشوا بالعين يا روحي. هدول النسوان هاي النوعية ما بتمشي غير وينك بالضرب هيك، بالزرق والصوت العالي. بدك تطبعها يعني، تسألني أنا بدك تطبعها. اسمع هي الله وكيلك، من يومين اختك ام حاتم نازل هيك راي ما فيني شيء، خلصت الحمامات خلصت الدنيا ونزلت لتحت تلاقي لي لقمة، جابت العشاء. انت شوفها الامر عادي بسيط، بس انا شو ما مرق لها اي شيء مشان تتعلم. جابت اكل ما جابت شاي، قلت لها وين الشاي؟ قالت لي على الغاز. قلت لها انت امتى بتجيبي الاكل من غير ما تجيبي الشاي؟ بتعرفين انا ما بقدر ابلع من غير شاي. لسه ما لحقت ترد علي، كنت شايط الاكل برجلي هيك وخابطها بقفا ايدي، ضلت ثلاث ارباع الساعة تدور على اسنانها. مثل ما انا اعمل لك. اوف يا زلمة ضرب لك. ايه يا اخي، بس والله في نسوان مو كلها مثل بعضها. يعني انا ابو حاتم، انا من النوع هيك بحب الهداوه، بحب التفاهم. بعدين الضرب يا ابو حاتم بيقلل من الحب، بصير ما عاد في احترام بين الطرفين، ما عاد تزبط العلاقة، الاحترام، المودة بتنتزع يا اخي، والله بتنتزع بالضرب. يا زلمة احترام شو وعلاقة شو؟ اسمع هي، عمل لك من كم يوم مدري شو كنا عم حكيها هيك، ما سمعت الكلمة، طلعت فيها هيك قلت لها ما عم حكيكي بلا دابة، قالت لي ما سمعتك، كنت ماسكها من شعراتها حاططها بالارض، ضليت اخبطها ضليت اخبطها ضليت اخبطها لحتى وينك ما عاد صحصحت، ما عاد عرفت انا شو عم ساوي، فشيت خلقي كله فيها. ونميت لهلا ما بلحق احكي عمي احمد، انا ما بلحق احكي، انا بس اطلع فيها هيك بصير ترجف هيك مني. دقيقة عمي احمد، دقيقة، تعي يا محمد. يا زلمة بوس ايدك، ركز معي يا ابو حاتم، هلا وقت طيورك يا رجل، عم اقول لك في معي مشكلة صار وانت عم تطلع لي بطيور، اف عليك يا رجل. لا لا لا، لا تاخذني، والله معك، والله معك، خلص يا بس سوسي، والله ما بقدر سوسي. عمي انت ما قلت لك اشتغل وبتدعي لي الزركة، اقتلها بالفوتة بالطلعة، صبحها بقتلها، مسيها بقتلها، كسر لها عينها، اضبعها، اجقرها، صرخ قد ما فيك صرخ بالبيت على سبب ومن غير سبب، هيك بتصير بتعمل مثلها. النسوان هي بتشتغل هيك. روقنا عمي احمد، عمرك ما حلول سهل على النسوان قال. خلص. والله عليك نافات يا ابو حاتم انت، لك الله يسعد لي هالحكيات يا ابو حاتم، والله بتشيل الهم على القلب انت، احلى ابو حاتم. ايه هيك، هيك بدي اياك عم تضحك، ان شاء الله تمشني، حوصيلك عشان روقت لي دماتك. احلى كاسة شاي من اختك ام حاتم. يعدمني اياك الهي، شو بدك ولا؟ ايه ولاد عبي، ان ابري ساوي كاسة شاي اختي عجم، وبعتي لي اياها مع حاتم، زبطيها. شو تفضلي؟ دعبة ولا كمان؟ والله شغلة جديدة هي، حط براسك ولا حمار، اليوم رح تنام برا البيت، ها؟ مالك فوتي على البيت تضرب انت ورفيقك والشاي. قالوا ليه ودابة روح ليه، بعت لك حمى. قالوا ليه ودابة روح ليه، بعت لك حمى. لا يعدمني اياك يا ابو حاتم، عم يعمل زلمة علي. اخر زمانه طرطوسة بيعمل زلمة هلا. عدمني اياك الهي بعدمك يا ابو حاتم. لكن لا من خيتي العمل اللي ضربك ضرب، شو بتحكي بتلتي بتعجني، بنزل بدعفسك ولا ايه؟ شو نسيتي قتلة امبارحة دعوستك فيها؟ شكلك ما زقتي، بس تروح من عندي الضيوف والله لا انزل امسح فيكي الارض، تضربي بهالشكل. الله حي ابو حاتم، والله بتعجبني يا زلمة، يا ريت بقدر اتعامل مع النسوان مثل هيك مثلك يا اخي، والله بدهم بدهم المثل هدول، والله بدهم. حي الله ابو حاتم. لا كان لك عمي احمد، عيب عليك ابو حاتم، انا استرجيت تحكي؟ خلص بتعرف حالك، رفع ايدي دغري، وانت هيك تعامل مشان تمشي امورك، تسايس حياتك، اما تضل هيك مهموم منكد هيك ما يمشي الحال. احلى ابو حميد، هلا تشرب كاسة شاي تروق دماتك. شوف لي على الطير عمي احمد، شوف لي على الطير، خلص تمزمز فيه، طلع فيه. ايه لا تشلقه لا تشلقه لا تشلقه لا تشلقه. طير.